السلام عليكم، اهلا بالمشاهدين والمشاهدات ديالنا. مرحبا بكم في اول فيديو عند اي تي ديزاين. اي تي ديزاين اليوم جات خصيصا باش تشكر المشاهدين ديالنا على التعليقات الايجابية والجميلة والتفاعل ديالكم. شكرا على التتبع ديالكم، شكرا على هذا الكلام الجميل اللي خليتونا اننا نشاهدوا باش نبقاو دائما قراب منكم. وكنشكر بصفة خاصة خويا يونس مربوحه، لولا ما كناش غنتعرفوا على هاد المشاهدين الجميلين، فلهذا كنشكركم جد الشكر على هذا الشيء. اليوم جيت باش انني نتقاسم معكم عده اشياء، باش انني نعرف الاختيارات ديالكم ونعرف les besoins ديالكم par rapport les produits، par rapport les lustres او par rapport le bois او par rapport les salles à manger او par rapport les salons ولا حتى les chambres à coucher. Une fois كنجيو تنسولوا على شي produit، نقدروا نقولوا مثلا غير une fois كنقولوا شي حاجة الاضاءه، راه حنا كنهضروا غير على الضوء مثلا، ولكن الاضاءة زادت ولات فيها واحد la progression اللي هي خياليه. بحالاش ما بقيناش دابا تنجيو نختاروا بولا صافي، بولا راهي باش تضوي، لا، البولا ولا فيها ولات élément décoratif اكثر من pratique. Alors كيفاش غادي نقدروا نكومباريوها؟ نكومباريوها par exemple باللباس. كاين اللباس، كنشريو ال costume، كنقادوه، كنجيبوه، ولكن ضروري كتكون ديك اللمسة ديال la cravate، la montre، الصباط، وكذلك حتى في الاضاءه. يعني الاضاءة الا بغيتوني انا نتكلم لكم عليها par la suite، راه ولا فيها واحد un monde luminaire. يعني une fois كنهضروا عالم ديال التريات، une fois كنجيو نهضروا على هذا العالم التريه، كيفاش ممكن اننا نحطوها مع le salon، كيفاش خصها تكون، واش خصها تجي طالعه ولا هابطه، واش خصها تكون en cristal ولا لا، واش خصها تكون moderne بزاف ولا شي شوية traditionnel. هادشي هذا طبعا على حساب le salon اللي غتكونوا نتوما حاطين. Comme ça نقدر انني انا نساعدكم بالنسبة للاختيار ديالكم. فلهذا كنشكركم مرة اخرى وكنشكر جميع المشاهدين ديالنا وعلى التتبع، على التعليقات، خصيصا التعليقات اللي جد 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 ايجابية اللي خلاتني نكون فرحان ونكون جد متحمس باش انني نعاود نجي ونتواصل معكم في هذا الفيديو. كان سي عندي هنايا، خلاص كنا كنصوروا لكم كل مرة حاجة قليله هكا. اليوم بغيت ندير بكم واحد la tour في le magasin، comme ça c'est bien pour découvrir le magasin وتشوفوها كيفاش دايره. وفي نفس الوقت راه عندي لكم واحد المفاجاة اللي هي جد خاصة للمشاهدين والمتابعين ديالنا. تفضلوا معنا. صراحة نهار كبير هذا، انا كنحس براسي بحال اللي راني معاكم، اقسم بالله بحال اللي راعتي راكم كاملين قدامي. شوفوا هذه الفرحة اللي خارجه دابا، اقسم بربي الكعبة بحال اللي رانا هداكم. ولهذا مرحبا بكم، تفضلوا معنا. خلاص عندنا beaucoup de salons، كاين les salons بحال هكا اللي تيكون فيهم normalement 3 3 1 1 par rapport les salons. عندنا des modèles اللي بحال هكا او تيجيو كاينين. زيدوا تفضلوا. يعني دابا حنايا une fois كنجيو كنبروبوزيو عليكم مثلا شي صالون، une fois ان شاء الله نتقاسموا الافكار، هذا تيكون داكشي على حسب انت الدار كيفاش عندك، واش طويلة قصيره، واش عندك الجنب واش لا، par rapport واش يصلح لك un salon اللي هو L ولا يصلح لك 3 2 1، وكذلك واش عندك العلو ما عندكش. هادشي كامل ان شاء الله المشاهدين ديالنا عفوا غادي نحاولوا اننا نتقاسموه معكم ونحاولوا اننا نوصلوا للحل المشترك كامل. تفضلي. دابا اليوم باش جيت نوريكم هكا تشوفوا ال magasin à tête reposée، وغادي نخلي انساين منكم ردة الفعل ديال التعليقات، شنو اللي بغيتو تعرفوا عليه. واش بغيتو تعرفوا شوية على الكريستال، ولا تعرفوا شوية على النحاس، ولا تعرفوا نساين التعليقات ديالكم بكثرة، comme ça تتسهلوا عليا حتى انا بالنسبة للفيديو الجاي نوجد لكم على حساب نتوما المعرفة ديالكم شنو باغيين تعرفوا. غنكمل بكم الدورة مشاهدين، parce que une fois كنجي هنايا ربما كاين فيكم في المشاهدين اللي يقول لي خليني نشوف هذا الصالون، ها هو علاش تيقولوا كاين اللي يبغي يشوف بحال هكا ويقول يشوف à tête reposée، يشوف مرتاح. فلهذا حتى لا كنت دزت على شي فيديو على شي بلاصة كان فيكم شي واحد من المشاهدين بغى يشوف شي حاجة عن قرب، يعني خليها لي في التعليق، وانا ان شاء الله نكون دائما معكم ونكون ان شاء الله سند بعضنا. فلهذا نزيدو نكملوا الصورة. خلاص par rapport les chambres à coucher راه عندي multi choix. واخا هادشي هذا اللي كتشوفوه هنايا كاين في le magasin، كاين عندي le stock فيه plein de choix. لا par rapport هاد les modèles اللي كيجيو بحال هكا en tissu، لا par rapport le bois اللي هو le bois massif noyer، هاد العود هذا كاين فيه deux ou trois modèles. حيت ال magasin واخا تتكبر ما كتكونش كبير على stock تيكون فيه multi choix. فلهذا زيدوا تفضلوا معايا نزيد نكمل بكم la tour à tête reposée. نهار كبير هذا متابعينا والله العظيم. Place كاين beaucoup de choix. Une fois كنهضروا مثلا، هي نعطيكم غير فكرة واخا جد بسيطه، une fois مثلا كنهضروا غير على luminaire، مثلا كاين اللي غادي يبغي luminaire غيديرها في salon moderne وتكون شي شوية ما فيها، تكون شي شوية عندها واحد ب l'applique ديالها وهذا. ها هي بحال مثلا نقدروا ن proposer يو هذه مثلا، كنعطيكم المشاهدين ديالنا، كاين هذه او هذه او هذه. مثلا هادو ها هما العلم ديال les appliques ديالهم. ها انتم المشاهدين، ها انتم هادو كاملين. هذه غير نظره خفيفة par rapport هذه تجي مع هذيك. نزيدو نكملوا la tour ديالنا، تفضلوا معنا. صراحة نتمنى بالله انني نبقى دائما خفيف على قلبكم ونكون دائما سبب ديال الابتسامة ديالكم وتحسوا براسكم بحال راكم معايا هنايا. لولا انني ما شفتش، لولا هذاك الردود الفعل ديالكم راني je sais pas. يعني grâce à vous, c'est pour ça je suis là، باش انني je vous donne des conseils و je vous donne نصائح و je vous donne beaucoup de choses. يعني نتمنى من الله اننا نكونوا خفاف على القلب ديالكم ونكونوا دائما من الناس اللي كيجيبوا لكم دائما الجديد، لا par rapport les meubles، لا par rapport الافكار، لا par rapport عده اشياء. تفضلوا معنا المتابعين ديالي. هاد الشيء هادي الا جاتكم شوية ملونة، هادي راه جهة غير ديال واحد les serviettes اللي دايرينهم en liquidation. هادو تا هما كان عندنا هاد stock هذا كامل عامر، دابا بدا تيخوى، داك الشيء باش تشوفوا شي شوية ديال الرويله. تفضلوا. اليوم راه ما جيتش كيما قلت لكم نهضر لكم على شي حاجة خاصه، اليوم جيت اللي باش نوريكم le magasin، تشوفوها كيفاش دايرة وتشوفوها à tête reposée، ونكونوا ان شاء الله قراب بعضياتنا. زيدوا تفضلوا معايا. راه لا هزيتو راسكم في اي بلاصه، مثلا هنا الفوق كتلقى دائما des modèles جداد، لا par rapport تريا، لا par rapport. Une fois عاوتاني نجيو نشوفو لتحت كتلقى les modèles جداد، لا par rapport les salles à manger. Une fois نجيو نشوفو بحال هكا الجنب كتلقى les modèles جداد par rapport les buffets. Une fois فين ما الحمد لله شفتي كتلقاي شي حاجة اللي هي ce sont de nouveaux modèles وشي حاجة اللي هي زوينة وشي حاجة اللي une fois ان شاء الله مثلا جيت تهزها وتديها لدارك غتكون شي حاجة اللي هي خاصة spéciale عندك بوحدك. تفضلوا معنا. مرحبا بكم. خلاص هذه l'art de table بالنسبة للعيالات اللي تيبغيو المعينات وتيبغيو التويولات وتيبغيو يحطوا داكشي في الجنب وهكا. كاينين بزاف ديال الاشكال في المدينه. هاد la vitrine هادي راه مازال عندي خاويه، راه عندي stock عامر بهادشي، راه مازال ان شاء الله كتسالوني شي فيديو اخر اللي غادي نعمر فيه هاد la vitrine هادي ونوريها لكم من A jusqu'à Z. يعني راه هاد الخوا هذا اللي كتشوفوا هنايا راه غادي ما غاديش يبقى، وغادي يعمر بزاف ديال les articles اللي هما كيف ما كيقولوا باللغة ديالنا المغربية همين زوينين ان شاء الله. هانتوما هادشي كامل كيما قلت لكم راه عامر غير بالمواعن، ولهذا donc وصلنا للجهة ديال la fin ديال الدورة ديال le magasin. بغيت نوصل واحد ال message مباشر للمشاهدين ديالنا والمتتبعين ديالنا. كيف ما انا شفت التعليقات ديالكم ولقيتهم وعجبوني بزاف دخلوا لي واحد الطاقة ايجابية اللي ما كتصورش، والله العظيم حتى انا خصني نكون اهل الشرف لهادشي. بغيت ندير لكم واحد ال cadeau اللي هو spécial pour. شنو هو هذا ال cadeau؟ ماشي غير giveaway، هو giveaway ولكن ماشي giveaway واحد، ماشي cadeau واحد، وماشي جوج، وماشي ثلاثة، وماشي أربعة، وماشي خمسة. خمسة يلا خمسة. Donc كنقولوا خمسة، يعني خمسة ديال المتابعين ديالنا اللي إن شاء الله غادي يفوزوا معنا. Une fois إن شاء الله غادي نوصلوا، غادي نحاولوا باش أننا ندعموا القناة باش أننا نوصلوها إن شاء الله ل 10000 abonnés. Une fois نوصلوها ل 10000 abonnés كنتظر منكم التعليقات الإيجابية ديالكم. غادي نختاروا خمسة ديال المتتبعين ديالنا بالتعليقات ديالهم الجميلة، وغادي نصيفطوا لهم خمسة ديال les cadeaux ب le nom ديالهم ويوصل عندهم حتى المنزل ديالهم. هذه هي المعزه ديالكم عندي، يعني خصني حتى انا نرضيكم كيف ما نتوما متبعين وكيف ما هذا. ان شاء الله غادي تشوفوا على عينيكم ان الناس اللي غادي يفوزوا معنا وغادي يكونوا معنا في هذا الشيء هذا. ان شاء الله نتوما ما ننساكم هي الدعم ديالكم في هذه القناة، انا نوصلوها ان شاء الله ل 10000 abonnés باش اننا ان شاء الله كلشي يولي انه يستافد منا، لا من ناحية الافكار، لا من ناحية التناسق ديال الاساس، لا من ناحية عده اشياء، وان شاء الله غادي يكون واحد الخير كبير بيناتنا. فلهذا نزيد نكمل بكم la tour ديال le magasin، لحقاش كاينين الناس اللي يقولوا علاش وصلت لهنا وما صورش. اللهم نزيدو نوصلوا حتى لهنا ونصوروا باش نكملوا la tour كاملة. Alors. المشاهدين ديالنا، صراحة انا ما سخيتش فيكم، والهضره معكم والله العظيم الا زوينة بزاف، وما كرهتش كون كنت دابا معكم في المباشر تسولوني نجاوبكم. فلهذا به ان شاء الله نخلي لكم la vidéo، نساين التعليقات ديالكم، نساين الاسئلة ديالكم، لا من ناحية ديال شنو اللي بغيتو تعرفوا عليه، واش النحاس او الكريستال او le bois. عطيوني الاسئلة وان شاء الله غادي تلقاو واحد الاجابة اللي هي جد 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 ايجابيه. فلهذا به كيف ما بديت غادي نختم، غنقول لكم شكرا بزاف على التتبع ديالكم، شكرا على المتابعه، التعليقات الايجابيه، شكرا جد خاص لخويا يونس. ما بقى لي غير نقول لكم خليتكم في راحة الله، دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء، السلام عليكم.